اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. البازل المكعب فكرة نقدر نقول عليها انها حريفة لعيبة يعني، عشان كده هنعمل عليها مسابقة وجايزة. حد هيشارك؟ شوف الفيديو وهستنى بقى مشاركاتكم وهقول لكم على كل حاجة في الفيديو واحنا شغالين. يلا بينا نبدأ مع بعضينا. خلينا أول حاجة نعمل المكعب، وهنشتغل بأبسط الطرق. هشتغل بدليل القص اللي كنا قدمناه قبل كده مع قطعة تانية من البواقي عشان نقص عليها، وهنثبت الدليل بالقمط في البنك. هنحتاج بقى للسدايب خشب سماكة سنتي ونص مثلا، أي مقاس عندك، عشان هنقصها مكعبات صغيرة. فباستخدام سدابة أصغر هناخد العلام على السدابة اللي هنشتغل عليها عشان تديني مقاس المكعب مظبوط. كده ده أول علام للقص. نحط بقى السدابة تحت الدليل ونظبط العيار اللي رسمناه كويس، ونتأكد بسحبة كده بالمنشار. لما نلاقيها اتظبطت نجيب بقى قصقوصة خشب نثبتها بالسوبر جلو كفورمة نكرر عليها قص المكعبات، ونبتدي بسم الله القص. تمام، مكعب شكله أمور وسؤنقن ومحتاج بس سنة صنفرة. نقص بقى شوية مكعبات. بعدين على ورقة صنفرة ناكل وننعم الأطراف مكان القص، وبالسلو موشن نوريكم المكعبات اللي قصيناها عشان تنبهروا. انبهرتوا؟ طيب يلا نكمل. فكرة البازل المكعب عبارة عن 3 طبقات، كل طبقة عبارة عن 9 مكعبات، وكل طبقة هتكون بنفس المواصفات اللي هقولها لكم دي: 4 مكعبات مع بعض، مكعبين مع بعض، مكعبين مع بعض، ومكعب مزبلح لوحده. تقدر طبعا تقص المكعبين دول سدابة واحدة طولها ضعف طول المكعب الواحد، والأربعة دول سدابة عريضة، وهكذا. أنا بس للسهولة وللشكل الأفضل حسيت إن المكعبات هتديني نتيجة أحسن. فآدي أول طبقة، وبنفس ذات نفس الميكانيزم هنجمع أجزاء الطبقة التانية: مكعبين ومكعب و4 مكعبات ومكعبين. وبرضو نفس الكلام في الطبقة الثالثة: 4 مكعبات، مكعبين، مكعب، مكعبين، مكعب كمان، وتاخد 75 قرش. باستعمال بقى الغيرة العادي مع شوية أساتك هنجمع الأجزاء اللي شرحناها من شوية. مش عايز أقول حرف الكاف والعين ده لمدة أسبوع عشان زهقت مني. هنجمع كل الأجزاء مع بعضيها ونمسكهم بأستك، وهكذا وهكذا. انت كمان طالما وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى احنا نستحق تشترك معانا في القناة لو كنت مش مشترك، وما تنساش بقى تدعم اخواتك باللايك والشير عشان دايما نتقابل على خير. تمام كده، عملنا اول طبقة. هنستمر بقى على نفس الوتيرة ونعمل الطبقتين التانيين. يعني ايه وتيرة؟ كده عملناهم كلهم وهنسيبهم ينشفوا ساعة. دي كده طبقة من الطبقات. اللي تحت مثلا هنجيب بقى مسطرة دقيقة وقلم رصاص نص ملي ونشد الأوتار عشان نجيب سنتر المربع. طبعا مش هعمل كده كل مرة، أنا بس بوريكم. يعني المفروض خطين صغيرين في النص هيعرفوني بس مكان السنتر، مش طالبة خالص أمسح اللي رسمته ده كله، أنا بس كنت بوريكم. بنطة بقى خشابي 5 ملي عشان أضمن السنترة في المكان اللي أنا عايزه، وابتدي عملية الحفر، مش للآخر، للنص أو تحت النص بشوية. وكمان نحفر من الجنب التاني اللي سنترناه. الحفرتين دول هيتقابلوا ويعملوا لي نفق أقدر أعدي منه اللي ناوي أعديه. بنفس بقى الطريقة هنعمل كل الأجزاء: المكعبين وال4 مكعبات. برضو قلت كلمة مكعب، مفيش فايدة. ما علينا، هشرح لكم دلوقتي ترتيب وأماكن الثقوب وفايدتها. المهم إن الأنفاق دي تكون مفتوحة وسليمة ما فيهاش أي انسداد. دول كده ال3 طبقات، دي الطبقة اللي تحت، دي الطبقة اللي في النص، دي الطبقة اللي فوق. ترتيب بقى الثقوب، نركز ثواني. المكعب الواحد مفتوح من جنبين، أي جنبين مش هتفرق. المكعبين مخرومين من تحت ومن الجنب اللي فوق. 4 مكعبات مخرومين من الجنب فوق ومن الجنب تحت، ومكعبين مخروم من جنبين في نفس المكعب. بالنسبة بقى للطبقة التانية: 4 مكعبات مخرومة من هنا ومن هنا، مكعبين مخرومين من هنا ومن هنا، مكعب مخروم من جنبين،
مكعبين مخرومين من هنا ومن هنا. بالنسبة بقى للطبقة اللي فوق، مكعب برضو مخروم من ناحيتين، مكعبين مخرومين من هنا ومن هنا، 4 مكعبات من هنا ومن هنا، مكعبين من هنا ومن هنا. الخيط هيعدي من هنا يطلع من هنا، يخش في دي يطلع من دي، يخش من هنا يطلع من هنا، يخش في دي هيطلع من هنا، هيروح رايح لدي لانها هتبقى فوق هنا كده، هيطلع بقى منها يخش في دي ويطلع منها على الطبقة الثالثة، وهكذا بقى هيفضل الخيط يخش من دي يطلع يدخل في دي لحد ما نخلص الطبقة اللي فوق كلها، ويرجع ينزل على الطبقة الثانية يخش من دي ويطلع من دي لحد ما آخر فتحة هترجعنا لنقطة البداية اللي دخل منها الخيط أصلا. يا رب ما يكون حد داخ مني. شريط بقى بلاستيك من بتاع ربط الجنوط، وحطيت فيه سلك رفيع عشان يبقى خرم إبرة أعدي منه الأستك ده. الاستك ده بتاع اللي اسمهم ايه، بنطلونات البيجامه، محدش يفهمني صح. وهيبقى سهل بقى اعدي الشريط بالاستك من الانفاق اللي عملناها. بنفس بقى الطريقه هلضم الليله دي كلها وبنفس الترتيب اللي قلناه. لو الفيديو سريع تقدر انت من اوبشن اليوتيوب تخليه بطيء وتشوف الترتيب الصحيح. انا مسرعه عشان محدش يزهق مننا او يمل. تمام كده، لضمنا المكعبات ورا بعض. هنبدأ بقى نشد الاستك كويس سنة سنة لحد ما تبقى الاجزاء لازقة في بعض ومشدودة على الاخر. نربط بقى عقدتين 3، ننقط سوبر جلو نقطتين 3، نقص الزيادة قصتين 3، نحشر الزيادة في النفق حشرتين 3، نحاول بقى نرجع البازل زي ما كان في ساعتين 3. اخيرا جمعته. فكره البازل مختلفه وقريبه طبعا من الروبيك كيوب. الفكره دي شفتها كلعبه للاطفال بس بطرق مختلفه، فحطيت بقى التاتش بتاعي وعملتها بالشكل ده. وكمان عملت منها مقاس تاني صغير وخشب ملون. اموره قوي البتاعه الصغيره دي لما اتعملت بالخشب الملون. طبعا مش عايز اوريكم اول تجربه عملتها بطيخه، بعد كده بقى راعيت شويه اخطاء وقلت لكم الخلاصه. المهم بالنسبه بقى للمسابقه فهي كالتالي: احسن واحد هيعمل المكعب اللي احنا عملناه النهارده ويصوره فيديو هيكسب معانا كارت مشتريات بقيمه $50 من موقع بانجود. نقول تاني: احسن واحد مش اول واحد، هنشتغل على مهلك عشان الفايز هو الافضل مش الاسرع. احسن مكعب بازل هيوصلني هيكسب معانا قسيمه مشتريات من موقع بانجود بقيمه $50. هبعت لك كوبون يعني بالقيمه دي تقدر تشتري كل اللي نفسك فيه، اي منتج يعني. اعمل المكعب، ابعت لي الفيديو على جروب القناه في الفيسبوك، اكتب هاشتاج البازل المكعب واشترك معانا في المسابقه والتحدي. اخر بس ملحوظتين بقى هم ان المسابقه مدتها اسبوعين من تاريخه، ومحدش يقول لي انه ما بيستلطفش الفيسبوك. الانستجرام كويس، خلاص نضيف كمان معانا الانستا للموضوع. ولو عجبتكم فكره المسابقه دي هنبقى نكررها دايما. معانا كوبونات ليكم. يلا مين بقى هيشترك معانا؟ احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم، وكالعاده مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.